Trágico comienzo del 1 de mayo en los campos de fresa de Huelva. Una trabajadora marroquí ha muerto y otras 39 han resultado heridas cuando el autobús que trasladaba a las temporeras a su puesto de trabajo se ha salido de la carretera y ha volcado. Tres de ellas están heridas graves. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تبارك الله على الأصدقاء والأحباب، تبارك الله على محبي قناة جبالك تامن تي في. تحياتي لكم. كما سمعتوا الإخوان، كما شفتوا في العنوان ديال الفيديو، بداية مأساوية لحقول الفراولة. في الأول من مايو توفيت مغربية وثلاثة منهم أصيبوا بجروح خطيرة والباقي في المستشفى. عاملة الفراولة كما سمعتوا الإخوان كانوا ماشي الخدمة وانحرف الطوبيس اللي كان ماشي بيهم وقعت الواقعة، وديك الأخت اللي توفات نقولوا لها إنا لله وإنا إليه راجعون، الله يرحمها والله يوسع عليها ونطلبوا لها الرحمة والمغفرة والجنة إن شاء الله يا ربي. هاد الفيديو هذا الإخوان اللي عملت لكم باش الإنسان يبارطاجي الفيديو هذا، لعل وعسى العائلة ديالها اللي في المغرب ولا شي حاجة يقدروا يتوصلوا بها ويعرفوا شكون. صراحة ما عارفين شي شكون. حنا سمعنا هذا الخبر في القناة ديال إسبانيا تيليسينكو، سمعنا هذا الخبر هذا وبغينا نعملوا هذا الفيديو هذا باش الناس من العائلة ديالها باش يقدروا يتواصلوا مع شي واحد اللي كيعرفوا ويسقسيو عليها ويعرفوا شكون هي هاد السيدة هذه ولا شكون هي هاد الاخت هذه. كما شفتوا الاخوان، واخا الدية كيتسمى ديال العمال، 1 فاتح ماي كيكون النهار ديال العمال، ولكن هنايا في اسبانيا ولا في اوروبا كاملة النهار ديال الراحة ولا ديال اللي كنقولوا حنا ديال الفيجطه راه ماشي بالسيف منك خصك تخدم، بان اللي بغى يخدم راه كيمشي يخدم. بان هما هذا النهار هذا كانوا ماشي الخدمه، ولكن ماشي هما ال jefe بزز عليهم قال لهم ضروري خصكم تمشيو للخدمه. لا، هنا كيجي لعندك ال jefe ولا ال encargado اللي كنقولوا حنا، كيقول لك بان واش بغيتو تخدموا، شكون اللي بغى يخدم الغدا النهار ديال الفيجطه اللي كنقولوا حنا النهار ديال العيد اللي عندهم هو ولا العيد ديال العمال، شكون اللي كيبغي يخدم كيهز يدا كيقول انا غدا غنخدم، اخر كيقول انا غدا غنخدم، ولا اخرى كتقول انا غدا غنخدم، ولا اخرى كتقول لا انا غدا ما خداماشي، عاود اخرى كتقول لا انا غدا ما خداماشي. حيتاش هنا اللي بغى يخدم النهار ديال الفيجطه ولا النهار ديال السبت ولا النهار ديال الحد هذاك هو باغي يخدم، بانك تصيب ديك النهار هذاك ما فيه لا seguro لا حتى شي حاجه، بحال نهار السبت والنهار الحد ما كاين seguro، بانك تمشي تخدم انت والزهر ديالك. دابا بحال الاخت هذه مسكينه توفى، نتمنوا لها الرحمة والمغفرة ونتمنوا لها الجنة ان شاء الله يا ربي، وانا لله وانا اليه راجعون. الله يصبر العائلة ديالها والله يصبر الاخوان ديالها والله يصبر الاحباب ديالها، بان باش الناس العائلة ديالها في المغرب ويجيهم هذا الخبر هذا بان السيدة راه كانت خدامه، وتصيبها كانت خدامه على الاسرة ولا كانت خدامه على الابناء ديالها ولا خدامه على الوالدين ديالها، ويجيهم دابا هذا الخبر هذا بان فلانه راه توفات، راه كتجي واحد الصدمة كبيرة. راه كلشي اي واحد يكون في بلاصة هذه العائلة هذه راه غادي تصدم، راه شي حاجة صعيبة، وراه الموت راه اكبر مصيبة الاخوان. ولهذا عملنا هذا الفيديو هذا الاخوان، بارطاجيو هذا الفيديو هذا لعل وعسى يوصل العائلة ديالها باش يتصلوا لهنايا ويشوفوا اش من حل يقدروا يديوها المغرب، يطمروها في المغرب. ولا نقول لكم في اخر فيديو انا لله وانا اليه راجعون، وكنتمنى الصبر للعائلة ديالها والوالدين ديالها، وحتى الا كانوا عند الابناء ما عارفين حتى شي حاجة. يلا الاخوان، تحياتي لكم ونتمنى لكم التوفيق والسعادة في حياتكم. يلا تحياتي لكم، بارطاجيو الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.